محمد السلام وآل محمد. عليكم ورحمة الله وعليكم السلام. وبركاته. وعليكم السلام ورحمة هل الله. تعرفون من أنا؟ أنا الإمام المهدي الذي بلا آثار، كيف تؤمنون بي؟ انت انت كل انت تبن الحمار، غادي انت فشلتون نتخيل. الحمار كتاب اللي الشرقي، بعتك يعني فشلتون يعني كتاب يعني انت قبل حمار بدون اذاني. نزله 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 وائل، نزله نزله يا وائل، لا للقرآن، نزله وائل، نزله نزله يا وائل، لا نزله نزله يا كل تبن، لا تعطيه وقت. اعطيني شوية فد كلام، فد كلام في نقطة نازل انا بالشغل يعني بابا عدله شلون واحد حرامي يقول انا حرامي، يعني هو نقد من نقد نفسه، لان هم منين من ابي اي نعم. بس ما ادري، مع احتراماتي للشعب العراقي دائما يظل متقفل، والله ما اعرف هنا المصيبة. هدوء اخواننا. المصيبة احنا هسه يحكمنا النطيحه المترديه يا اخوان. صبحكم الله بالخير اخواننا. صبحكم الله بالخير والعافية. الله يحفظكم. يعني العفو، هدوء هدوء، احترموا شوية، احترموا امامكم المهدي، انتم مو مسوين جيش المهدي وانا المهدي محمد بن الحسن. فشلتوني، امنتم بي وانا بلا، فشلتوني. انزل الله طيح الله. حياكم الله. طبعا انا مو سعد، هذا اسم المستعار، انا الامام المهدي اللي بلا اثار ولا ملازم للقران، وانتم امنتوا بي. انا الامام المهدي اللي بلا اثار ولا ملازم للقران، وانتم اخ الله. كمل كمل كمل. لا لا لا، يا نزله. انا نزلت خلي يولي. عزيزي، انا الامام المهدي المفارق للقران، المخالف القران، ما عندي اثار، انتم فشلتونا. سبحان الله. يا شيعة فشلتونا، ولكم فشلتوني يا شيعة، شلون تفشلون امامكم؟ ولكم شلون تعاملون بامام ما عنده اثار؟ اهدأ المخاطب. ولكم انتم ما تفتحون ويكون كلام. انتم ليش فشلتوني قدام الصرخيه وتؤمنون بي وانا ما عندي ولا اثر واحد؟ انا خالفت القران، انا خالفت القرآن. خل دقه، خل دقه. ايه ادق امامك ولك شلون ادق امامك؟ انا امامك المهدي محمد بن الحسن. اذا تريد بحث علمي انا امامك المهدي محمد بن الحسن. المهدي ولك شلون تعاملون بي يا شيعة؟ فشلتوني قدام الصرخيه وتقول انت مال تصير مطي، تصير انت مطي، تنزل جوا ترقع 100 نعال. شفت؟ المهدي.